واحد السلام عليكم الشباب، كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير في احسن الاحوال ديالو. مرحبا بكم في la chaîne ديال ويث المكاوي. ومني كتشوفوني اذا شفتوا فيديو جديد، نشاط جديد، بلبلة جديدة. بطبيعة الحال باش تاكدوا الحضور ديالكم ضروري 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 يا صاحبي ضروري، وراه فابور طرطق لي داك like، وضروري دير subscribe باش يوصلك كل جديد، وبارطاجي la chaîne مع صحابك باش حتى هما يستمتعوا ويحاربوا الملل. يلا بينا الفيديو الاول يا سيداتي وسادتي. ما عرفتش واش نتفرشخ بالضحك ولا نتاثر. اش باغي يقطع زعما؟ ايوا قطعوا هنينا. مشى يو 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 يو. وانت يا الحاج من الصباح وانت يا سير هنا رجع اللور، زيد هنا رجع اللور، قطع في ماما الراجلين ناري ما يمكنش بالدموع. تشيكي كابيتون كوبونترون بوبون دو سا تايكا موب تو بوت او بون بوم تا تا بوم با بوم تا تا تو. هاد القوادس مسرحين ديال النيفه الهربه. تخيل الحليب خرج من النيفه ومن فمه، المهم اي منفذ خرج منه الحليب. مشروع بغيت ندير بحال تواركه. ديك خونا معروف اللي كيبقى يعطي la glace وكيبقى يدير الحركات الى اخره. شوفوا هذا شنو بلانو. انا لله والدعم. ري وانا عارفو عذبتي السيد غير هكاك. علاش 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 عذبتي السيد غير هكاك؟ والمرأة قهويني هذا السادس. قعتهاش. ميكروب والله حتى ميكروب بالله، حشومه حشومه. لا لا ما بلانش. اكبر عليك، ايه الحلاوة دي؟ كيبقى يا حيوان مسكين ما خصكش تلعب معاه فحال هكا. المهم ما بلانش. 11 الليل درت ليزيات وطلقت اغنية اجنبية ونعست. والله حسب الصح. يا ما انت مش معايا انا كنت هذه كتبقى صراحة بزاف كتصدق طلاق disque، وبالخصوص الا كان عندك ديك اللعيبة ديال خلي ال disque يدوزو بوحدهم كارثة، كتصبح مقلوب انت. اكثر شيء حقيقي. لا لا هذه كاينه، لا هذه كاينه، كاينه vrai vrai ما تلقاش، خصك تشوف بعينك باش تلقاه. هذه كتوقع لنا كاملين صراحة. داك صاحبك اللي اديه في كل شيء الا الماكلة. ممكن تقول لك لا صابر رطا صابر رطا ولا نقلب انا نبدا نعمر حياتي بهادشي كله صابر. وهنا الشباب كنكون وصلنا للاخر ديال الفيديو، كنتمنى تكونوا استمتعتوا، عجبكم ال reaction، عجبكم الفيديو. بطبيعة الحال خليو الاثر كما قلت لكم في البداية ديال الفيديو، وإلا بقيتو حتى هنا ضروري تخليو ايموجي ديال j'aime باش نتاكد ونعرف شكون بقى حتى الاخر، حيت ماجي المفاجات واعرين. وهادشي اللي كاين الشباب، وتبارك الله عليكم.